دي هذه كاميرا جميلة، دير صورة جميلة والله. من وين انت؟ انا اصلي من المغرب، اهلا وسهلا بك. انا من المغرب ولكن مولد في المانيا. اهلا وسهلا. آه. بسم الله بصحتك. ما اسمك؟ ها؟ وين في المانيا؟ في المانيا؟ ايه. تعرف فرانكفورت؟ ايه مشيت لها فرانكفورت. ها؟ مشيت حتى نيورنبورغ. انت يا دوسلدورف كتهضر الالمانية؟ انا كنت نهضر الهولندية او خاطط. هولندي. ما شاء الله. ورجعتي لتونس؟ كبرت انا. علاش رجعتي؟ مش رجعت لان صار لي مواضيع، غادي لقيت روحي محاصر من الماسونيه ومن القصص هي، فهمت؟ ما فهمتكش. لا الماسونيه المنظمه المتنورون. المتنظمه هي ما هي؟ المتنورون باللونجلي؟ عارف اللونجلي شويه؟ نسيت. المتنورون بتاع الماسونيه بتاع الدولار، العين. الدولار؟ العين بتاع الدولار. العين؟ العين ديال الدولار. اوكي انا فهمتك. انا فهمت. فلقيت روحي راجع تبسط. ايوه لقيت روحي محاصر. شويه روحت رجعت بحال لي هذيك. مشي بلاصتك تما. ما ما ما, آه. ما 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 كي كي تسمى قلتي زعما هذيك راه ما عجبتلكش تما. البلاصه ملي مشيت رجعت. تونس جميله والله، تونس زوينه توا، لكن تنيك تونس مش زي زمان. يامات بن علي خير توا معكوك. علي مكبسه. يامات بن علي كانوا مزيانين؟ كانوا مزيانين. توا مكبسه، توا الدار البيضاء الكاس رجلك. سبحان الله. والله الكاس رجلك. مشيت انا ولكن قالوا لي بزاف توانسه من يمشى بن علي احسن. لا تنيك توا والله. انت سايح دابا هذا الوقت. ماشي جميله؟ ماشي زوينه هذا الوقت؟ زوينه ولا لا؟ مش زوينه توا انت سايح. معناتها يديروا فيك ما يبوا، والحاكم ما يقدرش يتصرف مع الشعب لان الشعب هاش. انت فهمت؟ انا فهمتك. لو انت سايح ولا مرات يسرقوك يديروا فيك كل شيء، تمشي تشكي ما تقدرش تاخذ حقك. فهمت توا؟ انا سرقوا مني جوازي تليفوني وباسبورتي. فين البوليس؟ لا هنا. هنا هنا الناس. سرقوا مني. افهم، سرقوا مني جوازي تليفوني وفلوسي. الله، كيسرقوا هنا؟ يسرقوا في تونس. كيسرقوا؟ برا حط جوازك في الهوتيل. انا كنحطها في الهوتيل لان انا توقع لان عندي صرف صغير. ماشي. مش على الصرف. الجواز اهم من الفلوس. الجواز شنو هي الجواز؟ الباسبور. الباسبور. لا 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 لا، اهم من اهم من الفلوس. نعم. انا سرقوا مني جوازي تليفوني وفلوسي. ثلاث حاجات تمشي تشكي توا، ما حد ياخذ لك حقك. البوليس ما كيدير والو؟ ما يدير والو توا. زمان يام بن علي، انت كانوا يديروا. ايوا فالكونس انت اول ما توقف في المركز يجيبوه. فهمت؟ فهمتك. انا نمشي ندور شويه، نشوف شويه المدينه وكل شيء. يقولوا بالهولندي رانديفو ترمين. اسبراك. اسبراك. ايوا. السلام عليكم. السلام عليكم. سيو. So, Freunde, wie geht's euch? Ich hoffe, es geht euch allen gut. Ich hoffe, ihr seid alle gut drauf. Ja, ein neuer Tag in Tunesien, verehrte Zuschauer, wie ihr seht. Ich bin hier gerade am... Moment, ich zeig's euch. Es sieht sehr, sehr schön aus. Das ist der Clock Tower. Ja? Man nennt ihn auch den tunesischen Big Ben, verehrte Zuschauer. Aber eigentlich wollte ich nicht hier anfangen, sondern da hinten an der Statue. Ja? An der Statue wollte ich anfangen, verehrte Zuschauer. Ich zeig's euch mal. Eine schöne Statue. Wirklich eine sehr, sehr schöne. Leute, kleine Information, bevor das Video hier weitergeht. Und zwar startet heute bei MyProtein die berühmte Impact Week. Das heißt für euch, ihr bekommt heute mit dem Code ImpactYusuf 48% auf fast alles. Wenn ihr beispielsweise Proteinpulver benötigt oder stabile Proteinsnacks, schöne, stabile Sportkleidung, günstige und qualitativ hochwertige Sportkleidung, verehrte Zuschauer, dann checkt den ersten Link in der Videobeschreibung ab und gönnt euch. Denkt immer dran, Freunde, wenn ihr über diesen Link was bestellt, dann unterstützt ihr mich auch. Vielen Dank an der Stelle und jetzt weiterhin viel Spaß mit diesem Video. Eigentlich wollte ich euch den ersten Präsidenten von Tunesien zeigen da hinten. Da hinten ist eine Statue, aber irgendwie ist es abgesperrt. Ich weiß nicht warum. Ich habe den Polizisten gefragt, hör mal, kann ich da das aufnehmen? Da hat er mit Nein geantwortet. Gut, darf man nicht. Man darf nicht den ersten Präsidenten von Tunesien filmen. Warum? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Naja, auf jeden Fall hieß der erste Präsident von Tunesien Habib. Nachname kannte ich jetzt nicht. Naja, und da ist halt auch der Platz, den wollte ich euch eigentlich auch zeigen, aber der ist abgesperrt. Ich weiß nicht warum, was da abgeht. Viel Polizei auch, bisschen so gedrückte Stimmung gefühlt. Überall
an jede drei Ecken da Polizei. Schwierig, was dann da zu machen. Ne? So, Freunde, ich befinde mich hier gerade auf dem Platz, der sich 14. Ich glaube Januar 2000. Sbah al khair. Ha? Ich nehme. Da kommt Tunis. Aha. Ich nur wollte. أنا أصلي من المغرب بس أنا مولود في ألمانيا. فتحضرون تحكوا بالألمانية لا؟ ألماني عمري نحكي معه. لونجلي. Speak English. A little bit. What is your question? About Tunisia. What you like in Tunisia? Why you came in Tunisia? When you started to came to Tunisia? What's your favorite food? Favorite hotel? Okay. You make a video for Tunis television? Yes, digital. What happens? Reality Tunisia. Oh, can I film? Yes, you have no problem. Also a digital? Yeah, I have a digital. Instagram or Youssef Kopi. YouTube? Ah, can طيب, can do vlog, can do كل شيء. Okay, then. Ah, yeah, Youssef, I'm not sure. Okay, listen. How many 5 دقائق 4 دقائق 3 دقائق يلا اسال اي سي بون فوالا اوكي شكرا عسلامة السلام السلام عليكم مرحبا بك تصبح خير الله يبارك فيك قد ايه عندك اليوم انا عندي اليوم النهار الثاني تونس علاش جيت لتونس بغيت حب نشوف تونس نشوف جوال تونس نشوف البلد نشوف الناس Your first time? My first time in Tunis I have lots of I'm from Germany Yes I've been in Germany There are lots of Tunisian people in Germany And they have a very good mindset I like them And I would like to see the country of Tunis Yes To Tunisia I only taste the melwit كانت مليحة والله كانت مليحة صحة والله كانت جميلة شكون اللي شجعك وحدي أنا هاك أنا كنت في بزاف البلدان المشاهدين اللي بغوا يتفرجوا في اليوتيوب شانل تاعي اسمه يوسف كنت في بوزنيا كنت في مصر كنت في بزاف البلدان وأنا بغيت نشوف البلدان جرب برشا بلدان إن شاء الله لازم تجرب الكسكسي إن شاء الله جربتي الكسكس المغربي؟ جربت الطاجين المغربي كان جميل؟ بنين بزاف؟ الحمد لله. قداش ناوي تشغل بحريه الفلوس؟ تعال شويه حيت الصوت الناس يسمعوا في الفيديو ديالي فهمتي؟ هو بيدو تنجم تاخذه من بعد من ولكن فيه خدمه بزاف فهمتي الحقيقه انا مونتاج مونتاج فيه بزاف انتم راه عارفين القضيه شويه صعيبه. بقى هنايا مزيان. خمسة نهار. Five days. When you fly? When I fly back. The time. I must look. I don't know. I have 5 days here. أنا كنت هنا كنت في لا بقي أنا يلا غادي الباب البحر نشوف باب البحر أول مرة ونشوف السوق نشوف نشطر شوية مع توانسة نشوف ونشري شيء. تراديسيونيل تونسية يعني تقية جبة جلابة عندنا احنا في المغرب كنقولوا جلابة ايوه جلابة والشاشية التونسية الشاشية التونسية ولكن عندنا ثاني شاشية بحال ما عرفتش شكون اللي دارها واش انتوما ولا احنا الله اعلم ما عرفتش زوز مع بعضنا خممنا كل شيء بحال ايوه الحمد لله شنو الناس ناوي تمشي حمامات سوسة ما عندكش فكرة كان ناوي تمشي لهم لا مرة أخرى إن شاء الله مرة أخرى عجبت لي تونس بزاف والله منتاليتي بتاع العباد منتاليتي بتاع العباد منتاليتي ديال التونسيين الحمد لله كل شيء مزيان كل شيء جميل والله متفاهم معاهم طاقة روح مع التوانسة والله الحمد لله كل شيء بحال المغرب والله بحال المغرب التوانسة والمغاربة أصحاب عندنا حتى في الأوروب في الخليج نورمال كل شيء هنايا جميع تمشي لمرسى تمشي لسكرة إن شاء الله إن شاء الله كارتاغو كارتاج والله اسمية جميلة كارتاغو ايه بحال بابلو اسكوبار يعني الاسم بحال بابلو اسكوبار ولا كارتاغو ايوه والله نفس الشيء هتعطيني انت يا ابونمون في الشانل تاعي ايه انت يا وانت انا سيمباتي ان شاء الله مرحبا بك بحثينا وان شاء الله التوانسه الكل يفرحوا فيك وترجع لنا مره اخرى ان شاء الله ان شاء الله ميرسي بوكو عايشكم معرفه طيبه ان شاء الله شكرا بارك الله فيكم السلام عليكم خلاص خلاص
اب على الحمد لله. شكرا على الانترفيو في تونس تي في. وقعت في تونسيا يوتيوب. اعطيني نكتب لك. شكرا. على فيسبوك وعلى يوتيوب. شوف انا غادي ابي جوجل مابس الحمد لله. ايوه ما بالجوجل مابس تعرف البلايس. والله لا فيهم كل شيء. كل شيء كل شيء. انا مشي سيدي بوسعيد ضروري مشي انا، ولكن على نهار ثاني هون ان شاء الله بعد غدا ولا غدا ان شاء الله نمشي لسيدي بوسعيد. يوتيوب. واش مشيتي انت للمغرب ولا ما مشيتيش؟ لا مشيت زير في المغرب، مشيت شي شيء وطنجة. هاوس طنجة كنتي؟ طنجة وشي شيء هذو ما نحب نمشي. مشيت كانت بلاد زين ونقول لك مراكش ليه زينه والله. سيري مراكش كازابلانكا، ولكن كازابلانكا فيها ترافيك بزاف و مدينه كبيره بزاف بزاف، ولكن عندهم تما مسجد جميل جميل. ما عندي صحابي برشا مغاربه ديما في المغرب، راه لازم تجي تزوري. انا في المغرب طنجة وشي شيء ان شاء الله. طنجة وشي شيء والله جميل بزاف. باغي تقولوا شي حاجه لتوانسه في المانيا او ما كيتفرجوا ايزي تونسيا؟ لا هذا دابا توانسه قولوا قولوا هالتونسيه اللي عايشين في المانيا، حيت عندنا بزاف توانسه في المانيا. جي جي مارش بالفليت، جي سايت في البلاد. جيبوا الدوفيز وجيو التونس. جيبوا الدوفيز وجيو التونس. وقولوا عامة الناس ان شاء الله باللونج ان شاء الله قولوا باللونج، هذه بزاف الناس ما ماشي. كيما فيزي تونسيا، تونسيا از سيفتي بليس، يو نيد تو تراي فود تونسيا فود. يس شكرا بارك الله فيكم. ها سلامة سلامة. السلام عليكم. السلام يا فرينا. Da haben wir ein Interview gemacht jetzt ganz schnell. Ich hoffe der Kollege hat es richtig aufgenommen. Ja, entspannt. Schauen wir mal dann wie das Endergebnis wird. Ich habe dir abonniert. Vielleicht kennt das der ein oder andere Tunesier. Schauen wir einfach mal. Ja. Ja, coole Sache, ey. Ich glaube, ich habe das noch nie gemacht. Einfach mal so auf spontan ein Interview gemacht. Wollte ich aber eigentlich schon immer machen, sage ich euch, wie es ist, ja. Naja, ich bin hier gerade auf diesem Platz, der sich, glaube ich, 14. Januar 2011 nennt, ne? Da gab es ja in Tunesien eine Revolution, ne? Und da wurde der Platz nach dem benannt. Und ja, da laufe ich gerade. Es ist auf jeden Fall sehr, sehr sauber hier. Also der Platz sieht sehr, sehr, was soll ich euch sagen? Entspannt aus, sauber, schön zum Walken. Ich laufe jetzt gerade zum Bab el-Bahr, also zur Altstadt. Oh, guckt euch das mal an, die Ecke. Das sieht sehr, sehr schön aus hier. Guck mal, schön gemacht hier. Muss man den schon lassen, so mit den Bäumen. Sehr, sehr viel Kunst. Da hinten ist Bab el-Bahr. Da laufen wir jetzt hin, Freunde. Und ja, schauen wir mal. Ja, ihr seht. Aber die haben hier sehr, sehr viel Polizeipräsenz, Militärpräsenz. Merke ich schon auf jeden Fall. Naja. Man muss immer aufpassen, auf der sicheren Seite. Ja?